أحد أقوى وأشهر ألعاب ال shooter واللي هي PUBG Battleground رجعت بتحديث جدا ضخم. في هذا التحديث في كثير أشياء رهيبة خلتني أدمن على اللعبة، أهمها عودة أحد أقوى المابات في اللعبة اللي هو map Vikendi باسم Vikendi Reborn. ال map بيدعم 64 لاعب وأجواءه ثلوج وطبيعة وأعاصير، فخلنا نلعب ال map الآن مع بعض ونحاول نجيب الفوز، وفي ضيف مميز راح ينضم لي بعدين في الفيديو. بس قبل لا نبدا تاكدوا انكم تحملوا PUBG Battleground من الرابط اللي موجود بالوصف. اللعبة مجانية بالكامل على جميع المنصات، وفي كود مع رابط التحميل لو استعملتوه فراح يعطيكم هدايا جدا رهيبة في اللعبة. ويلا خلينا نبدا. بس قبل لا نبدا، هذا الفيديو عليه giveaway على keyboard gaming Razer BlackWidow version 3، وبهذا الفيديو راح العب باستعمال ال keyboard مع اني انا لاعب controller اصلا، بس لان هال keyboard بدعم ازرار ميكانيكية وجدا مناسبة لالعاب ال shooter نفس ببجي، وما راح تلاقوا ازعاج اصوات الازرار بالفيديو لان هال keyboard بدعم خاصية Razer Yellow Switch. فاذا ودك تدخل بفرصه الفوز على هال keyboard، ادعم الفيديو بزر ال like، اشترك في القناة، واترك اي تعليق مع طريقة التواصل. okay شباب، شوفوا اجواء ال map ثلجية الرهيبة. طيب خلينا ننزل. هذه المنطقة شكلها فيها كثير loot واسلحة مرتبة. بسرعة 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 بسرعة. هات هات هات، شو عندي؟ اوه حلو حلو حلو، سلاح ال MK من البداية وال M16. اخذ ال RPG ولا لا؟ اخذ ال RPG؟ لا لا، ما راح اتهور مع ال RPG. loot حلو من بداية ال game الصراحة. عندنا helmet level 2. okay دخلت على مكان في ناس، بس شايف في شنطة. حلو. اوه قطار، قطار اقدر اركب فيه. ثواني اخذ ال chest، chest level 3. يا سلام. okay رايح القطار، راح. طب مو مشكلة، اصلا في ناس هنا ابي اقتلهم اولا. شفته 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 شفته. القم القم الله. خلينا نلوت على السريع على السريع. اوه عنده loot محترم. سامع سامع صوت واحد هنا، سامع صوت واحد هنا. وينه وينه؟ ليكون بالسموك هو. خلينا نرمي قنبلة احتياط، قنبلة ثانية. والله تحريات. بلفلها من ورا. الكم. رمى سموك وقاعد يستناني على الباب وذبحته. والله مستواي متطور في هاللعبة. خلينا نشوف هالمسكين ايش معاه loot. اوه عنده تنورة، هات التنورة عنده. طيب اظن خلاص فضيت الناس اللي كانوا معي هنا، فخلنا ناخذ سيارة ونروح على منطقة ثانية. اوه في حقة الثلج. هذه احلى، هذه فيني امشي فيها في كل مكان على راحتي. العب. الله. اوه في واحد هنا. القم. اوه طلعوا ال skin اللي عند هذا، يا سلام. في واحد فوق قاعد يطلق من الصبح، ابي احاول اني ادعسه وراح يسمع الصوت، بس براوغه يمين يسار، لف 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 لف، كمان كمان 360 عليه. انا هنا انا هنا ضوعته ضوعته. المسكين صار يلف حوالين نفسه. اوه تلفريك تلفريك، ابي اركب التلفريك. ايوه ايوه ايوه. طلعوا على المنظر، طلعوا على المنظر الرهيب. اوه ايش هذا؟ اعصار؟ لا هي فايتة على العاصفة. نط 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 نط، افتح الباراشوت. فيها تحمست مع التلفريك والمناظر، العاصفة بتفوت فيني. اوه انا همبرجر حاليا، انا همبرجر. في واحد قدامي وفي واحد وراي. القم القم. okay باقي ثلاثة، باقي ثلاثة. شكلي هالمرة بجيب الفوز. انا داخل علي في لامبورجيني. لا لا رمى علي قنبلة. بعد بعد، اهرب اهرب. أب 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 أب. خذ انت واللامبورجيني، خذ انت والبوغاتي. هاي سيارة الصراحة، السيارة غالية. لا لا، اشرب اشرب ريد بول، اشرب ريد بول. انا ميت، انا مت، انا مت، انا مت. امشي امشي امشي. الله عندي self revive، ما ادري كيف. تكفى اسحب علي، اسحب علي، اسحب علي، اسحب علي، اسحب علي، اسحب علي، اسحب علي. الله يلعنك. كان باقي 3، الفوز كان قريب. okay شباب، مثل ما شفتوا ما قدرت اني اجيب فوز لوحدي، فداخل مع هايبر فيت. هلا والله. hello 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 يا اخواتي. اهلا اهلا. طبعا اللي شاف اخر فيديو ببجي عملته السنة الماضية بيعرف مين هايبر فيت، اذا ما شفته فهايبر فيت هو من احد العب الاشخاص بالشرق الاوسط للعبة PUBG Battleground، فقال لي تعال تعال ما عرفت تفوز لحالك، تعال اجيب لك الفوز. بدك win يا باشا؟ بدك win؟ نعم. هاي win، روح. الله الله، يلا. okay خلينا ن loot. الله، M16 من البداية، Red Bull، medkit، armor، شنطة. والله loot مرتب ها. طيب ال loot ممتاز، يلا خلينا نركب معاك الى ال fight يا وحش. شو شو الموتور؟ هون في supply drops، شفتون؟ لا والله. اوه اي والله صح، كيف راحوا عن بالي؟ مليانين loot على فكرة. شو هاد؟ شو هاد؟ بس لوتنا شيء، لوتنا شيء. هلا نحن فضيحة، الكل بيعرف انه نحن هون صح؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. shit shit، loot loot بسرعة خلينا نحرك. يلا روح يا وحش. لك ال zone وين؟ وي وي. والله اجواء ال map سياحية. في سيارة برا عندك، اجلبها. يلا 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 بسرعة بسرعة. لك جيتك جيتك. يلا بسرعة. فيك تكسرهم هيدول. لا بدك تكون اسرع من هيك، بدك تكون اسرع من هيك. يلا عوب. بس الشجرة ما فيك تكسرها. okay وراك وراك، لفلك لفلك لفلك. اوه حرام. هو بوشك حيطلع، بوشك على اليمين، يمين عندك، بوشك دغري. لا لا شمال، اي هون. الجول. الله عليك الله عليك. شو اس طعت طعت طعت. nice. خلي فنشات. فنشته. okay okay لقيته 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 لقيته. طلع راسك، طلع راسك اذا رجال، طلع راسك اذا رجال، طلع. القم، شلته. الان بلش اللعب. عنده M24، اخذه؟ منيح اخذها. ايوه. اوه لقيته لقيته لقيته. اضرب. اسمك يا FC. يلا روح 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 اطلب تويستر يا اخوي، روح. والله الصح ال sniper قوي يا اخي. لا هي هي بير بير. يلا بعد ضرب. القى الله. ايه شفته على السيارة؟ شفته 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 شفته. دعس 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 واحد، دعس واحد. اضرب اضرب اضرب. one shot. طلع راسك طلع راسك طلع راسك طلع راسك طلع راسك. القم. طلع راسك. يلا اكل nade، اكل. مات مات بال gun. nice. قتلت ال nade. حلو. نحن على squad، نحن على squad. يلا اخر squad. هي واحد هون واحد هون، شفته عم بيقوصوه. شفته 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 شفته. لا لك يلا. لا كنت بدي اطلب طلع reload. مات حرام. قتلوا هذاك اللي على اليمين. وين الاخير؟ هيا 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 هيا، ركض ركض ركض. خلينا ندرب عليه، خلينا ندرب عليه. يلا انت يسار، انت يسار وانا يمين، انت يسار وانا يمين. يلا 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 يلا. لا لك لا لك. يلا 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 يلا. اضرب اضرب. 6 كلات، 6 كلات. GG GG GG. وبكذا بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يكون عجبكم. لا تنسوا تحملوا الآن PUBG Battleground من الرابط اللي موجود بالوصف، واستعملوا الكود اللي موجود بالوصف أيضا عشان تاخذوا هدايا حصرية في اللعبة. فبس كان معكم بشار كيال أو بشار KK، أشوفكم فيديوهات ثانية إن شاء الله. مع السلامة.